السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. إن شاء الله تعالى راح تكون هذه المحاضرة بداية سلسلة من المحاضرات القانونية اللي نأمل أن تكون مفيدة لرجال القانون بصفة خاصة وللجميع إن شاء الله. وفي هذه المحاضرة بنتكلم عن موضوع في غاية الأهمية وهو استقلال القضاء. وهذا الموضوع يعني كتب فيه الدكتور محمد كامل العبيد حوالي 800 صفحة، وهذا الكتاب من أفضل ما كتب في استقلال القضاء، وأنصح للأمانة بقراءته. فالله يعيننا على شرح هذا الموضوع في دقائق معدودات بدون تطويل ممل ولا تقصير مخل إن شاء الله. وراح نتكلم عن أولا مفهوم استقلال القضاء، ثم راح نبين إن شاء الله أهمية استقلال القضاء، وأخيرا راح نتكلم عن ضمانات استقلال القضاء. طبعا مفهوم استقلال القضاء ينطوي على معنيين. المعنى الأول هو أن تكون السلطة القضائية مستقلة تماما عن السلطتين التنفيذية والتشريعية. السلطة التنفيذية هي الحكومة، والتشريعية هي المجلس الوطني المكون من مجلسي الشورى والنواب. معنى هاي الكلام أن ما يجوز لأي من السلطتين التنفيذية والتشريعية أن تتدخل في أعمال أو شؤون السلطة القضائية. والمعنى الثاني لاستقلال القضاء هو أن يكون كل قاضي حر في تكوين قناعاته وقراراته وأحكامه، وحر في تقييمه للأدلة والوقائع المطروحة عليه اللي على ضوءها راح يبني القرارات والأحكام. قد يتساءل البعض: لماذا استقلال القضاء؟ شنو أهمية استقلال القضاء؟ نقول إن القضاء هو القوام على العدل، والدولة أساسا قامت لتقيم العدل بين الناس، فجوهر نظرية الدولة هو إقامة العدل بين الناس. وإذا نظرنا إلى دساتير الدول المتحضرة بنشوف أن أغلبها إذا مو بكلها تنص على أن العدل هو أساس الملك، أو العدل هو أساس الحكم. فنقول إذا كان العدل هو أساس الحكم فإن استقلال القضاء هو أساس العدل. وبالإضافة إلى هذا الأمر فإن القضاء هو الذي يحمي الحقوق والحريات، لأن قلنا أن القضاء هو القوام على العدل، والعدل هو ببساطة إعادة الحقوق إلى أصحابها. فإذا تعدى أحد على حقك كمن يسرق منك مبلغ من المال ستلجأ إلى القضاء. وإذا استغل شخص في السلطة التنفيذية مثلا سلطته وقبض عليك بغير وجه حق ستلجأ إلى القضاء. إذا وظيفتك ما سلمتك الراتب اللي تستحقه نهاية الشهر ستلجأ إلى القضاء. وهذا الأمر في الحقيقة يدعونا إلى أن ندافع عن القضاء وندافع عن استقلاله، لأن يعني هذه واجب إنساني بل واجب وطني، لأن سلامة القضاء من سلامة الدولة، وفساد القضاء وإذا فسد القضاء فسدت الدولة. ويروى والله أعلم أن في بريطانيا، يعني يوم كانت بريطانيا في أسوأ حالاتها في الحرب أثناء الحرب العالمية الثانية، وكان رئيس الوزراء وقتها وينستون تشرشل، فكانت بريطانيا في أسوأ حالاتها، فسأل المسؤولين: كيف حال القضاء؟ يعني هل المحاكم تعمل؟ فقالوا له بما معناه يعني المحاكم تعمل وبشكل سلس فقال إذا يعني بما معناه إذا بريطانيا بخير، إذا كان القضاء بخير فإذا بريطانيا بخير. وهذا يؤكد كلامنا عن أهمية القضاء والدفاع عن القضاء واستقلاله. وحتى الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم عندما ولى معاذ بن جبل رضي الله عنه القضاء، عندما ولاه القضاء لم يأمره إلا أن يحكم بكتاب الله
وبسنة رسوله، وإن لم يجد فيستهد الرأي ولم يملي عليه أي أمر آخر. وهذا خير دليل على أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أراد أن يحفظ للقضاء استقلاله وللقاضي استقلاله. ومن المواقف المشرفة في الدفاع عن استقلال القضاء موقف قريته في كتاب المحاكمة المنصفة للدكتور سيري صيام. أن قاضي اسمه أحمد حسن باشا، وهو كان قاضي المحكمة الاستئنافية في أسيوط مصر. فأثناء ما كان ينظر في الدعاوى ويفصل في الدعاوى تواجد في قاعة المحكمة وزير العدل وقتها. ووزير العدل انعجب في هذا القاضي وكيفية تنظيمه للجلسة وإدارته للجلسة، فكتب له رسالة يثني عليه. فكان موقف هذا القاضي من هذا الكتاب أو الخطاب اللي ياله أن رد الكتاب على الوزير وقال له أرد كتابك إليك، فمن يملك الشكر يملك الذم، وأنت لا تملك هذا ولا ذاك. يعني أنت في السلطة التنفيذية مهما على شأنك أو منصبك تبقى في السلطة التنفيذية، ما لك أنك تشكرني ولا حتى تذمني، لا لك هذا ولا ذاك. ورد عليه الكتاب. وبالنظر إلى أهمية استقلال القضاء تحرص الدول الديمقراطية على أن تنص في دساتيرها على هذا المبدأ، بل أن تنص على الضمانات التي تكفل هذا المبدأ، تكفل استقلال القضاء. ومن ضمن هذه الضمانات ما يتعلق بنظام اختيار القضاة. وهناك للأمانة طريقتين لاختيار القضاة، ونظام الانتخاب والتعيين، والنظامين لهم عيوبهم، لكن عيوب نظام الانتخاب أكثر بكثير من نظام التعيين. ونظام الانتخاب للأمانة منتقد. ومن أهم العيوب، يعني العيوب كثيرة، ومن أهم العيوب أن نظام الانتخاب نفس المجلس الوطني، يعني الشعب ينتخب القضاة. فمن ضمن العيوب أن هذا النظام لا يضمن أن يتولى القضاء من هو أهل للقضاء. هذا من ناحية. ومن ناحية أخرى فهو قد يضفي على القضاء صبغة سياسية، خصوصا إذا تدخلت الأحزاب السياسية ورشحت من هو عضو فيها. أما نظام التعيين ففي تاريخ الإسلام كان القاضي يعين ولا ينتخب، وفي أغلب أو تقريبا في كل الدول العربية فإن القاضي يعين ولا ينتخب. وعلى الرغم من أن هذا النظام أيضا فيه أو له عيوب، لكن هناك بعض النصوص اللي تتفادى هذه العيوب، ومنها أن القضاء نفسه هو الذي يعين القضاء، أو هو الذي يرشح الأشخاص المؤهلين لتولي القضاء. يعني في البحرين القضاة يعينون بأوامر ملكية بناء على اقتراح المجلس الأعلى للقضاء. والضمانة الثانية هو التكوين الفني للقضاة. يعني لابد أن يكون يعني من يولى القضاء لابد أن يكون له قدر من علم بالقانون. يعني فاقد، يعني تخيل قاضي يحكم بالقانون ويجهل القانون، فاقد الشيء لا يعطيه. فلابد أن يكون عالم بالقانون. ويقال أن التكوين الفني ينقسم إلى 3 أقسام، اللي هو التكوين الأساسي وهي المرحلة الجامعية، يعني الشخص يأخذ العلم في الجامعة. ومن شروط تولي القضاء في البحرين أن الشخص يكون حامل درجة البكالوريوس في القانون. وهناك التكوين المهني،
اللي هو يسبق تولي القضاء، ويكون في تدريب يؤهل الشخص حتى يكون أهل للجلوس على منصة القضاء. وهناك التكوين المستمر، وهو التدريب المستمر، يعني بعد تولي القضاء ويكون تدريب مستمر. وهذا التدريب لا يقتصر على المبتدئين في مجال القضاء، وإنما أصحاب المناصب العليا أيضا. ويخطئ من يظن أن وصل مرحلة لا يحتاج فيها إلى العلم، فالعلم بحر مهما سبحت فيه ستجد أمواج لكن لن تجد ساحلا. والضمانة الثالثة هي تأمين النظام المالي والإداري للقضاء. يعني القضاء نفس ما قلنا في البداية أن القضاء هو الذي يتولى شؤونه الإدارية والمالية، فأمور التعيين والترقية والعلاوات والرواتب كلها يختص فيها القضاء. لأن القاضي إذا حس أنه مهدد من حيث الراتب أو من حيث الترقيات فلن يعدل، يعني يصعب أن يعدل. وهناك ضمانة أخيرة وهي حصانة القضاء. وحصانة القضاء تنقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول الحصانة الوظيفية، وهي تحمي القاضي من أن يعزل، يعني يفصل من القضاء، وهذا مبدأ هام في استقلال القضاء اللي هو مبدأ عدم جواز عزل القاضي. وحصانة مكانية، وهذه تحمي القاضي من النقل التعسفي. يعني على سبيل المثال إذا كان هو قاضي في محكمة معينة فينقلون تعسفا إلى محكمة أخرى. وهناك حصانة إجرائية، وهي اللي تقضي على أنه لا يجوز اتخاذ أي إجراء من إجراءات التحقيق الابتدائي إلا بعد أخذ إذن من المجلس الأعلى للقضاء. وصلنا إلى نهاية هذه المحاضرة الحمد لله. وإذا وفقت فهذا توفيق من الله عز وجل، وإذا أخطأت فهذا من نفسي والعياذ بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.